بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو. نواصلوا في الفيديوهات نتاع العمرة، ننقل لكم بعض المشاعر، بعض الأحاسيس اللي كنت عشتها في العمرة نتاعي. إن شاء الله يا ربي كل واحد يشوف الفيديو تاعي يعيشها هو كذلك. كما راكم تشوفوا اليوم راح تروحوا معايا لمكة المكرمة، راح تعيشوا معايا تجربة العمرة بالذات، راح تشوفوا بعض النصائح اللي راح نعطيها لكم وأهم الأمور اللي لازم تركزوا عليها في العمرة نتاعكم. نتمنى يا ربي يا ربي كل واحد يشوف الفيديو تاعي، نتمنى له هذه الزيارة الرائعة، الزيارة المميزة، الشعور والأحاسيس اللي عشتها أنا يا ربي تعيشوها انتم كذلك. اذا مباشرة راح نبدا في الفيديو تاعي، راح نديكم معايا اول خطوة كي مشينا من المدينة رحنا للميقات لابيار علي وين حرمنا. احنا كنا نساء حرمنا في l'hôtel، يعني لبسنا اللباس تاعنا الى اخره. الرجال يعني هنايا نروحوا للميقات باش نصليو ركعتين. même الرجال ثاني لبسوا اللباس تاعهم تاع الاحرام وكذا، لبسوه في l'hôtel. رحنا فقط الابيار علي، درنا صلينا ركعتين ومشينا مع هذه التلبية. اسمعوا معايا هذه الاحاسيس هذه، عيشوا معايا. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. إحساس رائع، نتمنى لكم يا ربي أنه تعيشوه فعلا وحقا. إذا بعد ما مشينا من المدينة إلى مكة المكرمة مدة تقريبا أكثر من تقريبا 7 ساعات هكذاك المدة ما بين مكة والمدينة، وصلنا للوتيل مباشرة. يعني حطينا الأغراض تاعنا ووجدنا هيدا شوية رواحنا، وبعدين مشينا للحرم باش نديرو العمرة تاعنا. هنا رانا في الطريق تاعنا للحرم. يعني هنا كي وصلنا للحرم راح ندخلو من باب السلام. هنا دخلنا من باب السلام باش نديرو العمرة تاعنا. هنا باش نوه الحاجة، اني ما صورتش كلش لاني حبيت اني نعيش التجربة تاعي تاع العمرة تاعي الاولى، نعيشها حقا، ما صورتش تفاصيل كاملة، فقط بعض اللقطات. وهنا ها هي كعبه بيت الله، بيت الله الحرام. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اللهم ارزق كل واحد، كل واحد ارزق يشوف الفيديو تاعي هذا ارزقه هذا الشعور. الرؤية تاع الكعبة لأول مرة شعور جميل جدا، شعور بالهيبة، شعور بالخشوع، شعور مميز. نتمنى لكم انه تعيشوه وفقط. هذا واش نقدر نوصل لكم. طواف ما قدرتش اني نجبد التليفون، حبيت قلت لكم نعيش تجربة تاعي حقا فعلا. يعني هناك رحنا للسعي، هذا ماهوش الفوج تاعنا فقط، عجبني هذا الفوج كان كبير بزاف ما شاء الله. حبيت نصوره لكم، كبير ومنظم ما شاء الله، يعني والله عجبني بزاف. اذا صورته حبيت نحط لكم بعض المشاهد. هذا في السعي ما بين الصفا والمروة. وهنا راح نخليكم مع اذان الفجر من بيت الله الحرام، وبعد نكملوا الفيديو تاعنا باذن الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. إذا هنا حبيت نصور الطريق تاع l'hôtel تاعنا. كنا حكمنا في أبراج الجنادرية، كان شوية بعيد، يعني قالوا لنا في الأول كان راهو قريب، ولكن حنا كي رحنا كنا نروحوا نهبطوا نرجعوا جانا شوية بعيد، يعني واحد 800 900 متر هكذاك البعد تاعو. ننصحكم نصيحة فقط في الطواف وفي السعي ما بين الصفا والمروة انه توجدوا ادعية، يعني اللي يكون يقرا ويعرف الى اخره، وعلاه لا يوجد روحه مليح. هو يقول لك الانسان لما يدعو بما يجول في خاطره ربي ان شاء الله يستمع له، ولكن الانسان اللي يجتهد ويبحث ويوجد نفسه احسن واحسن. المرة أو الفيديو القادم إن شاء الله راح نحط لكم تفاصيل كثيرة عن الأمور اللي كنت وجدتها. راني قلت لكم في الفيديو اللي فات أني راح ندير لكم التفاصيل اللي كنت وجدتها، الكتيبات اللي كنت درتهم، فيهم أدعية مأثورة، فيهم أدعية مأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم، أدعية تكون قريبة لقلوبكم، أدعية تكون هكذا تحبوها، اكتبوها ولما لا ديروا نسخ ووزعوها لعل وعسى تديو الأجر عليها إن شاء الله. بعد ما درنا العمرة كنا نروحو نهبطو نصليو، يعني عادي نصلي وحدنا، نروحو نهبطو نرجعو كل الصلوات. فقط عندنا زيارة، وكذلك عندنا زيارات في مكة كما كانت عندنا في المدينة. الزيارة اللي كانت عندنا في مكة كنا رحنا لجبل عرفات وجبل النور. كما راكم تشوفوا هنا رانا طالعين لجبل عرفات. هنا كانوا غالقين علينا او كان مغلوق يعني الدخول الى جبل عرفات، ما كانش كيفاه نصعدوا ليه، كانوا مسيجين عليه، اظن كانت هناك اشغال ولا حاجة كيما هاك. المهم انه ما طلعناش ليه، فقط من بعيد برك شفنا من بعيد، صورنا هكذا من بعيد، شفنا وين يروحوا الحجاج، وين يعني تعيشوا صح كشغل، راكم في موسم الحج، surtout في هذا الطرقات هذه في تاع المزدلفة وتاع مينا وتاع، يعني كأنكم يعني حجاج. سبحان الله العظيم، والله يجيكم واحد الإحساس، واحد الشعور جميل جدا يعني. يا ربي يكتبوا لكم، يعني والله غير متمنيات، وغير كل واحد ان شاء الله ربي يكتب له هذه الزيارة بإذن الله. هذا جبل عرفات هنا ما راكم تشوفونا، كانوا غالقين علينا، فقط صورت من بعيد هكذا برك على السياج هذاك وبعد مشينا. هذا جبل النور. شوفوا الحجاج كيفاش راهم طالعين عليه. هنا ما تكون ماشي داخله في الزيارة، فقط هذا مرينا عليها بالحافلة، واللي قالوا لنا اللي يحب يروح لهنايا ويطلع لهذا الجبل، يحكم طاكسي ويطلع عليه. وانا حبيت نعطي لكم الشيء الغريب ثم في العمال النظافة تاعهم، الله يبارك ما شاء الله واش ناشطين، يجيو يديروا التسياق كما نقولوا حنايا. سبحان الله، زوج دقائق تلقاهم سيقوا هذيك البلاصة، نظفوها، فرزوها، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. كما راكم تشوفوا، جماعة تخدم بال frottoir، جماعة دير الماء، جماعة بهذ les machines تاعهم هذو. زوج دقائق سبحان الله، والله العظيم غير يعطيهم الصحة، يعطيهم الصحة، ربي يجازيهم بكل باش راهم يخدموا، يعني بصحتهم، يعني هذو اللي راهم ينظفوا في بيت الله الحرام، بصحتهم الأجر فعلا، يعني الأجر تاعهم عظيم أنهم ينظفوا في بيت الله الحرام، ماهيش حاجة هينة، حاجة كبيرة عند ربي سبحانه. إذن، ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامة في فيديو قادم إن شاء الله يا ربي، والسلام.